انا اريد هسه. 9 مسلات، 9 ماسات هسه نزلوا لك. اي، انا اريد هسه بالتحدي. هذا الولد ذب، هذا الولد من دعمني مو بالتحدي، خارج التحدي. راح انزل دعم. نعوج هسه داخل التحدي 9 ماسات نزلوا لك. مع الاسف ما شاحن، هذا ابو الادي يقول مع الاسف ما شاحن. انا انزل جو الثاني. سويت لكم ليش ما تستحون؟ يعني بس تباعون علي وكل شي ماكو. والله ازعل بالسكور انا ما اريد. ويا دنيا كل العالم لموني، ويا دنيا. نعم. بديت الزرور اني. نورين بغداد، نور عيونك يا حيلي. هلا والله. يلا شباب، يلا الجولة الثالثة. يلا شباب خل اجعفلها، اروح لكم فدوة. نحب عبالتي قلبي نورت. هلا والله. اروح لكم فدوة، خل اجعفلها. يلا اروح لكم فدوة. عرب ان اكفر. شوف لبعينه. اكفر الله. كله سدير. هذا اللحم يستاهل. صار العكس. يا بعد عمري. هذا الله وكيلكم محمد كفلكم. اذا ما غطي يلا تغطيت. ما طول هيك تسوون بي والله هيك. هسه مرحبا طبيت الحياة. تنزلوا لي تاج، لو تنزلوا لي تاجين العباس عليكم قلت. والعباس ما طول هيك تغطي. حياك عباسية قلبي. تنزلوا لا لا، تنزلوا لا لا. مرحبا طبيت وحياكم. يا ترى الأسدي نزل لك. ليش هيك؟ ليش هيك الأسدي؟ ليش؟ شو الخيانة؟ كفو أسدي، كفو عمري. كفو لبعينك عيون. شوفوا ما اسمع، أقول لك ما الحمرا طلع من عباسية. ما تدري لكفيك الله. عادي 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 عادي. كفى عباسية كفى قلبي، كفى عباسية كفى قلبي. يلا أسدي، يلا أسدي، يلا أسدي، ارجع لي، ارجع لي. هذا عباسي طايق لي سكينة خاطره. ما تقول صاير سكينة خاصرة، خرب يومك. أقول الأسدي هذا صاير لي سكينة الخاصرة، خرب النت. الأسد يرجع لي، يرجع لي بدعت أمك، ارجع لي. هذا الأسدي صاير لي سكينة خاصرة. كل ساعة، كل ساعة إذا بلاش كم وحدة ويجعفل. أنا أعلمك، أنا أعلمكم. مرحبا الهندي. صار لكم يرزقني بتاج وأطقك بحكم إذا ما خليش ترقصين دقني فلان يا ريماس. نعم، رايح روح. كفيلكم الله إلا غطي. ها حاسب من 1 ل10. 1، 2، يلا 3. تاج. حلفتكم بعزيز قلبكم تاج، بعزيز قلبكم. 1، 2، 3، 4، 4، حياكم يا 5، زلمة. 6، راح أقول 10. ها 7، 8، 9، راح أقول 10، راح أقول 10. يلا أقول ريماس، أقول من ألحان الدلالة بعد عمري 10. أنا أقول 10. عباسي، ابو عباس الخبيث شو يقول؟ يقول حشحن وجيك. الحب عباسي. الأسدي، شفت الأسدي شلون صاير لي سكينة خاطرة؟ ليه؟ شوف شلون صاير لي سكينة خاطرة. يقول راح أشحن وأرجع، أشحن وأجيك. مو الأسدي قال، أقول لكم عباسي قال. ايه اقول لك الاسد، اقول لك عباس قالها الرماس حروح اشحن وارجع، يعني لا، يعني لازم تلحق لي قبل ما يشحن ويرجع. لحق لي لحق لي. والله يصبغ صبغ اذا شحن وجاك. عليها يخبرون زرورك، فدوى قلبك احمد علي. رقصك كله دقني. مساء النور، هلا والله.